أخيرا يسأل سماحتكم لو تكرمتم عن صلاة التسابيح وصلاة الحاجة، هل هما مشروعتان؟ صلاة التسبيح لا غير صحيحة. أحاديث صلاة التسبيح غير صحيحة. أما صلاة الحاجة فيها تفصيل. إن كان أراد بذلك صلاة الاستخارة صحيحة، أراد بذلك صلاة التوبة الذي يذنب ثم يتطهر ويصلي ركعتين ويتوب هذا صحيح. أما إن كان أراد شيئا آخر فعليه يبين مراده. جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم.